السلام عليكم. اليوم هنعمل معكرونة بالصوص الأبيض والخضار. مكوناتها سهلة وبسيطة ومتوفرة في كل بيت، وإن شاء الله بتنال إعجابكم. أهلا وسهلا فيكم في قناتكم أكلات شهية. هلقيت بنحتاج 3 صدور من الدجاج، بنقطعهم بالشكل هذا، بنقطعهم بشكل مربعات. بتمنى من كل واحد بيشوف هاي الوصفة يطبقها مثل ما أنا بعملها، وإن شاء الله هتطلع معه شي بشهي. معلقة صغيرة من الملح، ربع معلقة صغيرة من جوز الطيب، ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأبيض، معلقة صغيرة أوريجانو أو الزعتر البري، معلقة كبيرة من الخل الأبيض. بنلخبط صدر الدجاج مع البهارات، نخلطه جيدا. نحتاج حبتين من الفليفلة أو الفلفل الحلو، بنقطعهم بالشكل هاد، بننظفهم من البذور، نقطعهم لأصابع بالشكل هاد. تكون الفليفلة صفرة حمرة خضرة على كيفكم، يعني ممكن بشكل واحد بس للمنظر يعني. نحتاج نص كيلو من المعكرونة أو الباستا، بنحطها على مية مغلية لمدة 5 دقايق حتى نسلقها نص سلقة، وبنحط عليها معلقة ملح. نحتاج معلقة كبيرة من الزبدة، وبس ذابت معنا الزبدة بنحط صدر الدجاج لنسفحه أو نقليه. بعد ما ستوينا نص استوى صدر الدجاج، بنحط الفليفلة عليه وبنلخبطهم مع بعض. ويا عيني يا عيني على هالريحة، والله شي ناهي. وهيك بنحتاج 200 جرام من الفطر، بنحطهم فوق الخليط وبنلخبطهم مع سوا، نقلبهم. يا عيني على هالألوان، شي ناهي شي بشهي، بيرد الروح هالمنظر الحلو. جربوها وما حتندموا. وهلا يا أحبابي الكرام بنغطيها وبنتركها ربع ساعة حتى تستوي مع بعض. وهلا بدنا نعمل الصوص الأبيض. نحتاج معلقة زبدة، معلقتين من الطحين. بس تدوب معنا الزبدة بنحط المعلقتين الطحين وبنحركهم مع سوا. وهلا ما بنترك ايدنا عن التحريك، بنضلنا نحرك الطحين والزبدة مع سوا. وهلأ بس تأكدنا اندمجت السمنة مع الطحين، بنحط كوبين من الحليب السائل وبنضلنا نحرك وما نترك ايدينا من التحريك. نضلنا نحرك حتى يسمك معانا الخليط. ما بدي اياه يسمك كتير، يعني وسط، يكون سميك بالشكل هذا، يكون سميك وسط. وهلأ بنحتاج مكعب ماجي وبنحطه بالخليط. وهلا بنحتاج ربع معلقة فلفل أبيض وبنحرك وما نقيم ايدنا عن التحريك. وهيك الصوص الأبيض بدي سماكته هيك، انتو شايفينه هيك خفيف، ولكن بس يبرد بصير سمين. وهلا بنحط الصوص الأبيض فوق المكونات اللي هو صدر الدجاج والفليفلة والفطر، نحركهم مع سوا حتى يندمجوا الخليط مع الصوص. بتمنى من كل حدا مو مشترك في قناتي يشترك. شو عم تستنى؟ اشترك يا ابن الحلال.
اشترك ان شاء الله حننزل وصفات لذيذة. نحتاج رشة من الأوريجانو أو الزعتر البري، بنحرك الخليط مع بعض. يا سلام شو هالمنظر الحلو، والله الريحة وصلت لتاني حارة. يا جماعة جربوها وما حتندموا. وهيك انتهى معنا الصوص الأبيض، وهيك صفينا المعكرونة من المية وبردناها، وهلا حنحطها في جاط. حنحطها بجاط تاع الفرن أو بصينية الفرن. حنوزع المعكرونة بالشكل هاد، حندير الصوص الأبيض على المعكرونة بالشكل هاد. وهلا بعد ما درنا الصوص الأبيض بندمج الصوص الأبيض مع المعكرونة بالشكل هاد، بنلخبطهم مع سوا. شوفوا الألوان ما شاء الله، شوفوا الحركات والبركات. يا عيني يا عيني على هيك وصفة. نحتاج 300 جرام من الجبنة الأشوان، وبنحطها على وجه صينية المعكرونة. وهلا بنحطها بالفرن على درجة 200 من فوق ومن تحت، وبنحطها بنص الفرن. وهيك انتهت وصفتنا لليوم. يا سلام محلى هالمنظر، ويا سلام شوفوا هالروايح وشوفوا هالمناظر وشوفوا وتطلعوا. وبتمنى منكم تجربوها، بتمنى من الجميع الاشتراك في قناتي وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. ولا تنسوني من اللايك، ولا تنسوني من الدعاء. وشوفوا هالمنظر ما شاء الله. والله بتمنى منكم تجربوها وتدوقوها وتدوني رأيكم في هيك وصفة، وصحتين وعافية على قلبكم. وإلى اللقاء بوصفات جديدة إن شاء الله على قناتي أكلات شهية. ولا تنسوني باللايك والاشتراك في قناتي، تفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد من قناتي وأكلات شهية. ترحب بكم، أهلا وسهلا فيكم.